هاي أنا ميلا، كيفكم اليوم؟ إن شاء الله كويسين. أنا صارلي شهر على اليوتيوب، في هذا الشهر تعلمت أشياء كثيرة سلبية وإيجابية عن نفسي وعن اليوتيوب، فحبيت أشارككم فيها يمكن تستفيدوا. أولاً أشتي أبدأ بالأشياء السلبية اللي تعلمتها. فمن ما بديت أعمل فيديوهات على اليوتيوب اكتشفت عن نفسي أشياء كثير سلبية، والحمد لله إني أشوفها الآن علشان أقدر أغيرها. أول شيء سلبي اكتشفته في نفسي إني عايشة تحت مظلة اسمه الخوف، بالأصح أنا لابسة عدسات الخوف، وهذه العدسات أخذ شيء ممكن يكون عندك في حياتك بيدمر لك حياتك، بتضلي يعني ما تتطوري في حياتك ولا تروحي مكان ولا تنجزي أحلامك، تجلسي وين ما أنت بسبب الخوف. وهذا الشيء منعني إني أبدأ أشياء كثيرة وأسوي أشياء كثيرة في حياتي. يعني تخيلوا بسبب الخوف أخذني 14 سنة أبدأ أعمل فيديوهات على اليوتيوب. الشيء الثاني السلبي اللي اكتشفته نفسي إني أول ما أواجه أي صعوبة رد فعلي الأول هو إني أستسلم. يعني في البداية لما قلت ببدأ يوتيوب قلت ما أعرفش أسوي فيديو، ما أعرفش أسوي الكواليتي اللي أشوفه اللي أنا أحب أشوفه في الفيديوز الثانيين حق الناس، أنا ما أقدر أسويه، أكيد ما أقدر أسويه لأني عمري ما جربت أسويه. فهذا الشيء خلاني أستسلم قبل ما أبدأ. الشيء الثالث اللي اكتشفته عن نفسي السلبي هو إني أقارن نفسي بالناس، لأنه بتشوف الناس بكواليتي رهيب وأعداد هائلة من المتابعين وشخصيتهم يعني مرة جذابة ومرة كرياتيف، وبتقارن نفسك فيهم. أنت لسه مبتدأ أول مرة على الكاميرا وأول مرة تتكلم، تشارك أفكارك، شيء يعني it's intimidating، شيء يخوف. الشيء اللي أنا أحب أسويه لما أشوف إني أقارن نفسي بحد يعني مرة رهيب ومستواه مرة أدفانس بالنسبة لي، أروح لأول فيديو لهم أشوف كيف من وين بدأوا. ولما أشوف من جد كل إنسان بدايته بداية بسيطة، بداية كاميرا تعبانة، إضاءة تعبان، يعني أسلوبهم يستحوا خجولين، إلى وين ما وصلوا أقول واو. وهذا الشيء شجعني كثير إني أستمر جدا جدا جدا. لو أنتوا حاسين بنفسكم تقارنوا نفسكم بالناس، روحوا لأول فيديو لهم، شوفوا وقارنوا حقهم أول فيديو وآخر فيديو، بتشوفوا التقدم الشاسع، الفرق الشاسع بين الاثنين. وأنتي وأنا ونفس الشيء بيصير لنا. أول فيديو لي مقارنة بالآن فرق شاسع، فكيف مقارنة بسنة أو سنتين؟ أكيد حيكون شيء ثاني. فمن الغباء، وأنا ما أحب أستخدم هالكلمة، إني أقارن نفسي في بدايتي مع شخص يعني صار له 2 3 سنين بيعمل هذا الشيء. الشيء النيجاتيف الرابع اللي اكتشفته عن نفسي إني مش واثقة من نفسي، مش واثقة من قدراتي، من كلامي، من تفكيري، من my creativity، من أي شيء يعني اللي بقدمه على اليوتيوب. أحس مش بمستوى اللي لازم يكون فيه. لكن المشكلة في هذا هو الصوت الصغير اللي داخل راسكم اللي يقول بايخ، لا مملة، لا كلامك مش حلو، أسلوبك بايخ، الفيديو ممل، ما حد بيتفرج الفيديو، ما حد يشتي يشوف هذه الأشياء. لكن كمان رحت أشوف على اليوتيوب الناس الثانيين كيف أسلوبهم علشان أتعلم إيش الحلو وإيش المش حلو، ولقيت كثير ناس مملين عندهم ملايين المتابعين. ليش؟ الناس لأنه في أنواع وإشكال ناس، 1,000,000 شخص اللي تابع ذوقه، هذا ذوقه وعادي. لكن هو هذا الشيء لازم أذكر نفسي، في ناس بيشوفوني وبيقولوا مملة عادي، وفي ناس بيشوفوني وبيستمتعوا بفيديوهاتي، وهذه هي الحياة. يعني ناس أذواق، مش لازم أكون ذوق كل شخص يجي على حق الفيديو، وهذا الشيء اللي تعلمت إني لازم أتقبله. الشيء الأخير النيجاتيف اللي أشارككم فيه، ما أدري إذا هو إيجابي ولا سلبي، بس راسك ما حيتوقف عن تفكير بأنواع الفيديوهات اللي ممكن تسويها. يعني تفكير كله عن اليوتيوب، إيش بسوي، إيش بصور، إيش بقول، إيش كيف حيكون شكله، يعني كله تخطيط يوتيوب. هذا الشيء سلبي، لأنه من كثر تفكير واحد ممكن يتعب ويستسلم. من كثر التفكير ممكن يجيني بيرن اوت. فايش بيرن اوت بالعربي؟
حكتبه على الشاشة لأني ما عندي أي فكرة، فهو هذا. فلو جلست أفكر باليوتيوب 24 ساعة بيجيني البيرن اوت وما بقدرش أخلص، بستسلم قبل ما يعني أوصل لأي مكان. بس هذا كمان شيء إيجابي لأنه يعني حياتي قبل ما أبدأ يوتيوب يعني كنت شوية يعني في مكان مش مظلم كثير، بس بدأ يكون مظلم. تفكير السلبي ومش فرحانة وحاسة باكتئاب وحاسة بحزن وحاسة يعني ضايعة، ما أعرفش إيش أسوي بحياتي. بس أول ما بدأت أعمل فيديوهات يوتيوب وتفكيري كله صار يوتيوب، ما عاد عنديش وقت إني أفكر بالأشياء السلبية. هذا يعني لو قلت إنه في شيء واحد أحسن شيء سوالي إياه اليوتيوب هو إنه خرجني من التفكير السلبي إلى تفكير إيجابي productive و creative. فأحس إني زي الزهرة بدأت بلاسم، حسيت إني زي الزهرة اللي بدأت تنبت. أوكي، كفاية سلبيات وخلونا في الإيجابيات. إيش الأشياء الإيجابية اللي اكتشفتها عن نفسي من ما بدأت اليوتيوب؟ اكتشفت إنه يعني في البداية أكون خايفة إني أبدأ أسوي حاجة، بس أول ما أبدأه انطلق. واكتشفت إني كثير استمتع اني اعمل فيديوهات، وكثير استمتع اني اعمل يوتيوب. وكل ما افكر يعني ابدا افكر اني بصور فيديو اليوم كذا يجيني حماس. الشيء الثاني الايجابي اللي اجى من اليوتيوب هو انه كل ما عملت فيديو وصورت وحملته احس ثقتي في نفسي تزيد. هذا الشيء كثير كنت محتاجاه في حياتي، فالحمد لله على هذا الشيء، بستمر. الشيء الثالث الإيجابي اللي تعلمته من اليوتيوب هو إني أقدر أتعلم أي شيء. من جد في بداية كنت ما أعرف أسوي ولا حاجة، وكل يوم جالسة أتعلم شيء جديد. أحس إنه ما في شيء مش ممكن أتعلمه، وهذا الشيء يعني من جد يحررني نفسيا وعقليا. الشيء الإيجابي الأخير اللي تعلمته من اليوتيوب من أجمل الأشياء اللي صارت، وهو to dream big. ما أدري ليش، لكن من ما بدأت أعمل يوتيوب بدأت أفكاري تتغير، بدأت أحلم أحلام كبيرة، بدأت أحس إنه ما في شيء مستحيل، بدأت أحس إنه أقدر أوصل لأي شيء أشتيه في حياتي. أعتقد سبب هذا التفكير هو إنه شفنا كيف حياة اليوتيوبرز بتتغير وبتصير أحسن. ومثل ما أكيد يعني بقول لنفسي مثل ما صار لهم ممكن يصير لي. اليوتيوب بالأصح سمح لي إني أحلم أحلام كبيرة ما كنت أحلمها من قبل، ولا كنت أتخيل إني ممكن أوصل لهذه الأحلام، بس الآن أحس إني راح أوصلها إن شاء الله. هذه بعض الأشياء اللي تعلمتها عن نفسي من ما بديت أعمل يوتيوب. أحلى شيء إنه اليوتيوب جالس يعلمني أشياء عن نفسي. إذا أنتم جالسين تفكروا إنه تبدأوا مشواركم في اليوتيوب، صراحة أنا بقول لكم ابدأوا، خذوا أول خطوة. لا، مش لازم يكون perfect، ومش لازم يكون الوقت مناسب، لأنه الوقت عمره ما حيكون مناسب. ما حيكون المشوار سهل، لكن حيكون يستاهل. حتتعلموا أشياء كثير عن نفسكم، ولو خرج شيء واحد حلو من اليوتيوب إنكم تعلمتوا شيء واحد عن نفسكم فهذا كفاية. بالتوفيق، ولا تخلوا الخوف يسيطر على حياتكم مثل ما سيطر على حياتي. إن شاء الله تعلمتوا شيء مني اليوم، وإذا تعلمتوا أي شيء لا تنسوا تعملوا لي لايك، وإن شاء الله أشوفكم في الفيديو الجاي. باي.